بخير. الزواج في عائلة الطيبي كيبدا بحال هكا. شكرا لكم بزاف وتحية كبيرة كبيرة لينا كارينا. كارينا. الجزائر. الجزائر، تحية ليها، وتنعطي dédicace لختي سعيدة ولختي حبيبة من نتا الرباط اليسرى ولا لا؟ ها؟ والله الحباب ديالي نتفكر فين تيقولوا لي ما بقى راسنا الحباب والله لا. وكيولي بحال هكا. بنت كتبع لنا. من هبطوا وهو بقى كيعايرها، قال لها سيري تبعي الوالد ديالك، علاش جلستي هنايا؟ صافي ذاك الليلة المعلومة صيفطت بان اجيو ديوني، الا ما جيتوش راني غندير شي كارثة ولا غنتحر. يعني حيت زياد زيد غير داك الشويرطه ملي جات لقات الشنطة خاوية ما فيها حتى شي حاجة، حيت اللوسه كانت كتلبسها حوايجها. لا، ما كاين اصلا البلاكار، ما كاينش اصلا حتى الماريو ما كاينش. كيفاش كتواجهها؟ في الشنطة من تحت الناموسيه. غيشريو الماريو وشريو كلشي اللي خاص في البيت. امامو مع الخوت.